هاد ولدي اخويا كنت محولة بيه، كنت محولة بيه وكان عندي 8 شهور. طاحت لي البنيتة عندها نقول لك 14 عام، نقول لك 16 عام، طاحت لي في البير وماتت. الله يرحمهم ويرحم الجميع. واللي وقع لي وقع لي على الوليد عنده 8 شهور، عنده 8 شهور هبط مني داك الماء، ومنين جا فركل لي 2 فركيلات في كرشي ورصة. من ثم تزمنين تزاد لي عادي. نهار اللي دار 3 شهور قطع لي البكا والرضاعة. من ثم وانا كنحمل ونخرج بيه انا مازال، اللهم لك الحمد، الحمد لله. الماكلة ولا من الدواء ولا من ليكوش ولا من كل شيء. دابا الحمد لله انا حمده وشاكره اللي بغى الله. بغيت حتى شي واحد ما قال لي شني عنده ولا شي حاجه. مره هما اللي كيقولوا لي عنده عرق في الراس، عنده العلاج ولا مقهر، عنده العلاج ما عرفتش. مشيت اخويا ما خليت اي طبيب، اي طبيب ما خليته. تخلاني واقفه ترزق وليداتي ما بقى لهمش حتى شي حاجه، ما بقات لي. بعت دهيبي كله، بعت الكسيبه، بعت البقر، بعت كل شيء، ما خليت حتى شي حاجه. دابا ملي ما بقى لي حتى حاجه هزيت راسي وجيت له كاريه. دابا كاريه مع اختي، ساكنه مع اختي، ساكنه مع اختي قاعده هنايا. دابا عندي كل ساعه نطلع للمركب طالبين لي دابا اي بغار اي حاجه من باب الحديد. درت له الفيزيت هاد العينين ولاو قالوا لي ما قابلينهاش، خصك تمشي ديريها باب الحديد عاد نقبلك بيها. دابا انا مازال دابا ما كنمشي ما كنجي، مقابله غير هو. كندوز النهار ديالي محنا معاه، اللهم لك الحمد. في الليل ما كيرقد ليش، كنبات سهره نبات معاه حتى ندير له خاطرو. فوقاش ما رقد ترقد نرقد وانا ما رقدتش ما نشد راحه. والله ام لك الحمد، الحمد لله. خويا ما خليت اي طبيب، المركب هو اللي قال لي راه عنده العلاج، عنده العرق في الراس. دابا انا متبعه معاه. خوت راجلي داو دار معاهم الحديد، داو له رزقو كي الصغير كي الكبير. داو له اللي عندنا كل شيء، كانوا دايرين معاه شرك ساعات، داو له كل شيء خلاوه. دابا راه الكبير كيعايرني كيقول لك خو داروا الارضيات وداروا الديور ونسيا سبعة موعه. دابا هو كيقول لك جا كيطلع عليا نبيعها وصيرها لهاد الولد. دابا ما بقالو حتى حاجه، هو مشى للموقف. انت عارف حاله الموقف، خصني نشري له ليكوش. ملي كندير له داك ليكوش لما درتلوش الصمطه، لما درتلوش الصمطه انت كتشوف ضروري حشيدي حشاك ويهز داك الشي ويطلعوا الوجه وفمو. اي والله مالك الحمد، الحمد لله. تقهرت اخويا، اللهم لك الحمد تقهرت. بقيت اخويا قاده. اي واحد كيقول لي سمحي لي حطي وخليها تسنى ساعته، كنقول له ما لقاتش، ما لقاتش نسمح فيه ونخليه بلا علاج. طلب المحسنين والله تعالى وهاد الجواد وهاد المحسنين يشوفوا من حالي من كل شيء، في الكوش ديالو، في الدواء ديالو، في العلاج ديالو. اللهم لك الحمد، الحمد لله. انا كنطلبهم ونترجاهم، انا كنترجاهم هما يشوفوا من حال هاد الوليد.